صباح الخير حبيباتي، السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي من جديد. أتمنى وأنتم تشاهدون الفيديو أن تكونوا بصحة جيدة وأن تكونوا إن شاء الله بحالة جيدة. فيديو اليوم إن شاء الله هو مكمل لجولة خاردينا دي الريال، لأن هذا المتحف طبيعة وتاريخ حيوانات منطقة فالنسيا. هناك مثلا عدة مستحدثات وعدة صور للحيوانات القديمة منذ آلاف السنين. هناك أيضا عدة أنواع من الحيوانات، منها البحرية ومنها البرية. سوف إن شاء الله أترك في هذا الفيديو سنرى كثير من الأمور الجميلة، وأتمنى أن تنال إعجابكم. كما تعلمون دائما أحب أن تكتشفوا معي هذه المناطق الجميلة وتاريخ منطقة مدينة فالنسيا أو إسبانيا بالعموم. فعلا انبهرت كثيرا بالحيوانات القديمة والمستحدثات، أحييهم كثيرا على هذا المتحف التاريخي للعصور القديمة للمدينة وللبلد الدولة ككل. عندما زرنا خاردينا دي الريال، هذا المتحف تجدونه هناك في نفس المكان في وسط المزرعة. لذلك قلت لكم في الفيديو خاردينا دي الريال سوف إن شاء الله أضع لكم مكان متحف في وسط المزرعة. فعلا متحف رائع. وهناك أيضا أحجار قديمة جدا وجميلة ورائعة. في هذا الفيديو إن شاء الله سأترككم مع المشاهدة، وأرجو لكم مشاهدة طيبة وأن تشاهدوا الفيديو للأخير. ولا تنسوا إن شاء الله أن تعملوا لايك وسبسكرايب وتعليق جميل لكي تحفزونني لكي أعطي لكم المزيد من الأماكن الجميلة والتاريخية عن المدينة.